السلام عليكم. ديك اليوم راح ندير لكم الطرشي اللي يتباع في الساشيات في الحوانت. انا هنا واش درت فيه؟ درت فلفل حلو، درت فلفل حار، درت هنا هذه، شوفوا هذه حلوة. انا درت زوز، درت هذه ودرت هذه. هذه بالفلفل الحلو وما فيهاش خلاص الحار، وهذه فيها الفلفل حار اكثريتها. زعما هذه حارة وهذه حلوة. هذه حلوة واش درت فيها؟ درت فيها الفلفل الحلو، قصيته انايا رقيق، ما حبيتش نرحيه. كاين اللي يرحيه، بصح انا ما رحيتوش، حبيت كي الواحد ياكل يلقى الفلفل كيما هكا. درت فيها فلفل حلو ودرت سناريه. سناريه انا فورتها تاعنا، ما نحبش تكون خضراء. درت سناريه، درت زيتون اكحل، درت الزيتون هذا درتو على ال panineuse، دوك نعطيها لكم على ال panineuse. فورت زوج كعبات بيض، قصيتهم كيما هكا، شوفوا كيما هكا مكعبات صغيرة، فورتهم تاني نص طياب، خاطرش البيض في ساعة يطرى. هذه هنايا وخلطت، درت توم، درت ملح، خل، قارص، درت شوية فلفل كحل وهذا والثوم. هذا ما درتش يعني التفاتيف بزاف. هذه وهذه الحارة واش درت فيها؟ نفس هذيك، درت فيها سناريه، شوية فلفل حلو، درت فيها الزيتون، درت فيها باذنجان، درت فيها الزيت الاخر. هي اكثريتها هديه درت فيها الفلفل حار. الفلفل الحار هذاك انا اللي لقيت هذاك الرقيق الصغير هذاك الحار، يعني صح قلب سردوك، هذاك اللي لقيته انا هنا. كيف كيف تاني قصيته رقيق خلاص. ادي عندك هذه هنا واش زدت لها؟ زدت لها راس الحانوت وزدت لها المعكر الحار، مش الحلو، هذه حطيت فيها المعكر الحار. درك نزيد فيها même حطيت فيها حتى هي الزيتون الكحل والزيتون الاخضر و même ال violet، و même temps هاني قاعدة نزيد، حطيت في ال panineuse تاني الزيتون قاعد يولي تقري. درك ها شوف ها هو الزيتون حتى تجي فيه هذيك تاع ال panineuse، هذيك les traces تاع ال panineuse كيما هكا. ها شوفوا، ها اسمحوا، هذه خليه دوك حتى تعمل خلاص ونزيد نحطو، نزيدو نخلطو معاهم. ها ومن بعد نزيد هذاك الزيتون نزيدو لهنا، ها كيفاه يولي. ولي تحب شوفوا الفلفل الحار تحب تنحيلو زراعة، تحبي ما تنحيلوش، انتيا حره. كاين وحيد اخرين يقرقوا بالزراعة، كاين وحيد لا يحبوا الزراعة، يقول لك باه تزيد تبدلنا الحرور اكثر واكثر. انا هنا فيه شوف باش ما نكذبش عليكم، هنا تاع الحلو نحيت زراعة، تاع الحار فيها اللي نحيت فيها اللي ما نحيتش، قلت خلي بها تزيد مد الحروره اكثر واكثر. هذه هنايا ها هي شوفوا. درك من بعد نزيد نكمل هذاك الزيتون اللي في ال panineuse يتقرا مليح، يولي كيما نقولوا فيه هذيك الخطوط تاع ال panineuse، نحطو هنا ومن بعد نحطو في البلارات. ومن بعديك على بالي راح تقولي لي كيما نقولوا كيفاه تعرفي من الحلو ومن الحار هما زي بعضها. درك نعطيكم انايا، ممكن بالك نتوما تروحوا تشريهم، ام كاينين في المكاتب. هادو ماتيكيات اللي شوفوا ها هم، ها هم يتباعوا ال rouleau كيما سكوتش. ها هي انا نشريهم rouleau، نشري من الكبيرة وكاين حتى الصغيرة، كاين رولوات صغار تشريهم تسحقيهم ديما كيما نقولوا في الدار. حاجة كيما نقولوا تحطيها في ال congélateur، تكتبي وقتها حطيتيها واش هي الحاجة هذيك. حنا des fois نخبيو في ال congélateur، ومن بعد كي تجي تبداي تبقاي تتفكري واش هي هذه الحاجة اللي خبيتيها او وقتها خبيتيها. هذه هنا تقدري تكتبيها وتلصقي، ها هو كيفاش تنحى، ها شوف ها هي تكتبيها وتلصقيها في ال boîte تاعك ولا في ال sachet ولا كيما واش هذا. وكاينين رولوات صغار، هي rouleau يحكم لك اكثر من عام او فيه كبير كما نقولوا. انا نخدم به في المحل، يعني rouleau ما شاء الله يحكم لي ساعات تقريبا حتى العام، عام ونص يحكم لي نمشي به. نتوما في الدار بالك يحكم لكم اكثر خلاص، باش يحكم اليوم راح تخبي انتي في ال congélateur هاكي ساعة على ساعة يحكم لك. ومليحه حاجة كما نقولوا نظيفة وخرج خير من تقعدي من بعدك تنساي واش خبيتي واش درتي هذيك وقتها خبيتيها هذيك ال boîte ولا sachet واش فيها. مليحة يعني. وهذه هي شوفوا كيفاش. ان نتمنى تعملوها، surtout دوك جاينا جاي شتا نقولوا دوكا سباب الصيف هو بفضل الله، تقدري تعمليها وتخبيها تقعد لك على العام، على العام ما تفزدلكش. حطيهم في ال boîte، حطيه في الفريجيدير وخليهم من تحقي تجبدي، خير من تروحي تشري على بالك تجبدي تشري sachet. ما تكونش فيها مغرف كيما هك، يعني معمره ب 22,000 حتى 25,000. mais ما حنا مادام درك وقت الفلفل، الزيتون تاني كاين، تشري كيما نقولوا حتى ب10 20 الزيتون وتخدميها. الباذنجان كاين، السناريه كاينه، مع ربي غير هي تاخذوا تشريوها تخدموا حوايج كيما هكا. اللي تحب تعملها مشروع وتبيع ربي يسهل عليك، واللي تحب تعملها للدار تاني كيف كيف مليحه. هذا واش كاين. درك نحطهم في البطاط ونعطهم. شوفوا انا هاني حطيت هذه في البطا هذه، ها حطيت هنا. شوفوا انا هنا باش نسيت باش نقول لكم، درت شويه زيت. اللي تحب تحط زيت زيتونه تحب زيت زيتونه. انا صافي ما يعني انا ما عنديش حاجه عندي، بصح الولاد ما يحبوش زيت زيتونه. هذه شوفوا كيفاش نغطيها، ها هي هاني نقفلها. وهاني ال ticket هذا شوفوا واش درت، ها شوفوا ال ticket، ها درتو حلو، حطيتو اليوم le 22 8 25، ça dépend. دوكا هو يعني normalement يقعد حتى العام، تحطيه في الفريجيدير ما يفسدش. ها شوفوا، ها تحطيها، انا ما عمرتهاش بزاف بزاف. ها شوفي حاجه تحبي تعمليها في les sachets هذوك اللي يتقفلوا تاع الحوانت، تشري الساشيات هذوك اللي يتقفلوا، و même temps تزيدي تشري هذيك اللي يقفلوا les sachets وتعمليها مشروع ليك يمشي، يعني ما شاء الله. يتباعوا في الحوانت 25، انت هبطي كما نقولوا ديري حتى 22، 20، تسفيدي فيه. يعني هنا كلشي رخيص، فلفل حلو رخيص، السناريه رخيصه، يعني الثوم هاو يكون كاين في الدار، الزيتون تجيبي غير ب10 10 برك، ومش محتوم عليك تعملي ال violet، اعملي لك حلو الاخضر بارك هادي وديريه مشروع ليك من الدار، يعني تخدمي به ما شاء الله. شوفي مع حانوت كيما نقولوا ديروا واحده زوج، قولوا خليها عندك كي تتباع هاني تخلصني. هو فات تمشي الاولى الثانيه يولي يقول هو بعد يولي يطلبك يقول لك جيبي لي وخلاص. وربي يعين كل وحده ولا واحد يحبوا يديروه به مشروع، والحمد لله. والعبد يعاون خوه. هذا شوفوا، ها شوف شوفوا كيف، ها شوف او كاين يتباع برا يعني ما شاء الله، يعني بصح شويه غالي. علاه ما تخدميش في الدار، اخدمي quantité كبيره وديريها، اخدمي حتى بالدار على الفيسبوك sur commande normal. هاي خليكم ان شاء الله تكونوا يعني استفدتوا من هديه، وان شاء الله نزيد نعمل لكم حوايج اخرين تاني اللي تخبيهم تعملوهم للشتاء ولا تعمليها مشروع. كاين باذنجان تاني في الخل، ما كاينش حنا jamais لقيتي باذنجان في الحوانت يتباع بالمخلل. نعمل لكم باذنجان مخلل تاني تبيعيه يعني يمشي facilement. نقول لكم نخليكم ان شاء الله في وصفة أخرى إن شاء الله، وما تنساوش تدعموني على القناة سيلا ديزاد، ونقول لكم صحة نهاركم، سلام.